السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما مع مونتاج فيديو بور ديريكتور غنمشيو ان شاء الله غنتعرفوا كيفاش ناميليوريو ونغيروا في الفيديو ان شاء الله. وقبل ما نمشيو غنشوفوا هاد الميني. بعدا عندك هنايا كابتور سيدي، تقدر تكابتوري لي فيديو عندك من الكاميرا دي في، عندك من كاميرا اش دي في، وعندك ابارتير من سينيال تي في، وعندك ابارتير من سينيال تي في نيميريك، وعندك من ويب كام ديال البي سي، وعندك كابتور ديال ميكروفون ديال بي سي الا بغيتي دير شي تعليق على شي فيديو، عندك تكابتوري من سي دي ولا دي في دي، وعندك تكابتوري من البيريفير اوتر بيريفير اكسترن اوبتيك، وعندك تكابتوري ليكرون اكتيف بحال تندير دابا انايا. ابخي عندك ليديتور هو اللي كنا تنخدمو بيه، عندك برودوير يعني الخدمه ديالك تكونفيرتي الفيشي فيديو، وعندك كريان ديسك الا بغيتي الفيديو ديالك تغرافيه في شي ديسك يعني دي في دي ولا سي دي. يلا نمشيو دابا ناخذ واحد الفيديو، غنخدمو بهذا الفيديو هذا، ناخذوه نحطوه هنا ننزلوه في لا لين دي سيناريو اش نقدروا نعملو لهذا الفيديو. ها هو نجربو بعدا كيفاش داير. هذا هو الفيديو ديالنا. شنو نقدروا نغيروا فيه؟ نشوفوا عندك هنا مثلا نقدروا معجباتناش واحد لابارتي نقدروا نقصوها نسيبريميوها، نمشيو لهنا فراكسيوني كليكيو، وهذا هو تنقسم على جوج. هذه مثلا معجباتناش غنسيبريميوها، ولا العكس نرجعو واتو اغيير نسيليكسيونو هادي نديرو سيبريمي. ها هي عندنا سيبريمي اي ليسي ديسباس، وعندنا سيبريمي رومبلير ليسباس، عندنا سيبريمي رومبلير ليسباس اي ديبلاسي توت الكليب. لا كانوا مازال باقيين مورا شي فيديوهات اخرين ولا تصاور شي حاجه غنخليو نديرو سيبريمي اي رومبلير ليسباس باش يرجع لنا الاول. ها هو نرجعو اللور كما كان الفيديو عندنا في الاول. عندنا ديكوبي نقطعو الفيديو نركو عليها تيجيبنا لهنايا. عندنا ديكوباج ميلتيبل يعني تقدر تعزل دي بارتي من هنايا اللي عجباتك. يعني تعطيك على شكل تصاور تعزل اللي بغيتي ما بين هنا وهنا مثلا، تدير لي اوكي هي اللي بغيتي تخدم بها. هي نقصات بقات جا داكشي اللي سيليكسيونيتي. ارجعو اوتو اغيير، رجعو للخلف، رجعو للديكوباج، عندنا ديكوباج اونيك. هذا معطيكش دوك لي بارتي اللي في المتصاور، تعتزل لا بارتي اللي بغيتي تحتفظ بها. المهم على حسب الفيديو ديالك دير لي اوكي، يعني هاد البلاصه تسيبريمات وهاد البلاصه تسيبريمات تبقى غير هادي. هيا نجربوها. اوكي نرجعو للخلف الفيديو ديالنا الاصلي. عندنا كونسيبتور، هادو
خليهم حتى من بعد مرة أخرى حلقة أخرى. نمشيو كوريجي أميليوري. كوريجي أميليوري عندنا هاد لابواط هادي تقدرو نديروه في هاد الفيديو. عندنا ريغلاج إكليراج يعني الضوء تزيد و تنقص. عندنا كوريكسيون د لوبجيكتيف. وعندنا ستابيليزاتور فيديو إلا كان فيه تيتزعزع بزاف تنقص منو، تقدر تنقص منو، تنقص من داك الفيبراسيون. وعندك برويطاج فيديو تا هو إلا كان مناصحش مزيان فيه شي المهم تيبان فلو ولا شي حاجة تقدر تا هو تكوريجي فيه. عندك برويطاج اوديو لا فيه الصوت فيه صداع تا هو تقدر تكوريجي فيه. عندك اميليوري زون اميليوري، عندك اميليوراسيون د فيديو يعني توضحو مزيان الا كان ما واضحش مزيان. عندك ريغلاج كولور هاهي فيه اكسبوزيسيون تغير. عندك ليمينيزيتي يعني الضوء، كونسترات، عندك تانت حتى هي. المهم عندك بزاف ديال الحوايج انا تقدر تموديفي فيهم. نرجعو اغيير باش يرجع الفيديو كيف كان عندنا الاولى اوريجينال. نعاود نرجعو اميليوري نكملو. هيا رجعنا وصلنا بالونس دي بلون تا هي البيض تلعب بالبيض. عندك اميليوراسيون دو كولور يعني تزيد الكولور وتنقص منو. صافي هنايا سهلة بالنسبة كوريكسيون اي اميليوراسيون. عندك هنا اوتي فيه اوتي بويسون عندك فيديو 2 دي بغيت ترجعو 3 دي. عندك فيديو انفيرسي يعني يرجع باللور بحال دابا هذا نورمالمون بحال هكا ترجعو باللور تكوشي فيديو انفيرسي وتجرب. عندك ديكوبي ايزومي عندك فيتاس الفيديو تهز لا فيتاس بغيتي تقال بغيتي تزرب. النورمال ديالو بغيتي تزربو صافي ديري بحال هكا. دغيا داز بغيتي تقلو ترجع للنور تمشي بشوية عليه تانيلي. رجعو فيديو اوريجينال. عندك روتاسيون فيديو بعض المرات يكون عندك فيديو مقلوب بحال هكا مثلا مقلوب تقلبو يرجع مقاد. مود فيزيون هاد مود فيزيون عندك الا بغيتي تجمع بين جوج فيديوهات ولا فيديو صورة. غندير لكم ديمونستراسيون دابا. غنهبطو هاد الفيديو هنا ونمشيو ايديتور نحيدو هذا
ومثلا نهبطو هاد التصويرة هنا نتيستيو. اطون مدرتش واحد الحاجة، تتمشي لهنا تتسيليكسيوني تمشي لاوتي بويسون، تتمشي فيزيون مود فيزيون، مثلا تخليها تعزل سي بروبوزي مثلا ونسيو. عاود نعزلو كولي نجربو حتى هي، نجربو ديفيرونس، نجربو تانت، نجربو اوبسكور. المهم هادشي اللي كاين في مود بويسون. سويفور دو موفمون غنخليوها حتى من بعد حتى هي ايفي دو ميلونج. نمشيو نسدو هنا، نرجعو الفيديو فين كان، نرجعو اللور، فوالا عندنا. نجربو هنايا لي زيفي نازلو دي زيفي ندخلهم لهذا الفيديو. بحالاش كونتور، نديرو هاد الكونتور نجربوه. سي الفيديو كي ولا نمشيو نعزلو هاد ليفي هذا، فين فيو بهادو كحل. نجربو نرجعو للور بعدا، نرجعو نديرو بهادو كحل. هو الفيديو ولا عندنا بالبيض كحل. نرجعو نبدلو نديرو زوم اريير، عندنا كذلك. المهم كاين بزاف، زوم افون اخر ايسي. نجربو نرجعو بعد هذا لور، نعزلو هذا هاد ليفي نجروه ونجربو. كيما قلتلكم الفيديو تقدروا ديروا بزاف ديال الموديفيكاسيون. عندك هنا بكليك ضوء يخرج لك هاد المينو، عندك تكوبيه، عندك كوبي، عندك كوبي اتريبيسيون ايماج، عندك سيبريمي لو بغيت سيبريمي، عندك سيليكسيوني تو، عندك سيلونس الا بغيتي تحيد الصوت. نجربوه، ها هو الصوت مشى مبقاش، ودير الصوت اللي بغيتي نتا. عندك ترجع ليه كليك ترجع الصوت، ديكوشي ها هو رجع. عندك الا غيرتي مثلا في
الصوت نقصتي منه مثلا بحال هذا غنقصو منه. الصوت مشى مكاينش كاع. نزيدو فيه شويه هنا نطلعو. ها هو الصوت ناقص غادي و تنقص ما يبقاش. بغيت ترجعو كيف كان يعني اوريجينال، الصوت اوريجينال كيف كان في الاول، ترجعو كليك طوا تمشي للمينو تدير ريستوري لو نيفو دو فوليوم اوريجينال و ترجع كيف كان. عندك ايديتي فيديو ايماج، موديفي الاوديو، عندك ايديتي ليماج كليب، ديفينير لا تريبي دو كليب، موديفي الالياز، افيشي البروبريتي. هادشي اللي كاين. شكون حاجة كما نسينا شي حاجة صافي. و متنساش تانغوجيستري ديما البروجي ديالك باش ما يمشيش لك. الا بغيتي تعاود تموديفي تدير انغوجيستري، تهز لونو اللي بغيتي، دير مثلا برومي فيديو، تمشي للبلاصة اللي بغيتي مثلا نديرو بيرو، دير انغوجيستري. صافي ها هو تسجل، ها هو برومي فيديو. ها نغلقو لابليكاسيون ديالنا و بغينا نفتحوه و نعاود نموديفيو، دوبل كليك نمشي لنا ديريكت يتفتح كيما خليتيه باش تكمل عليه. المهم كيما ديما الا بغيتي لي شارجي راه كاين في اللين، خليت لكم اللين في صندوق الوصف. وما تنساوش تدعمونا بلايك و ابوني و بارطاج و تفعلوا الجرس اللي بغا يوصلوا الجديد ان شاء الله. الى الحلقة القادمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.